السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قناة المفيد من كتاب تقدم المفيد من كتاب رجال سيء الطباع، كيف تمنعهم من جرح مشاعرك دون أن تهبط إلى مستواهم، للطبيب النفساني جاي كارتر. على مدار سنوات طويلة سمعت من نساء كثيرات قصصا حول إساءة الرجال إليهن. إنني حتى قد رأيت بنفسي علاقات كان الرجال فيها أوغادا حقيقيين وبشكل واضح، وكنت أسأل نفسي عن السبب الذي يحمل النساء على البقاء مع رجال كهؤلاء. لقد كان من بين مخاوفي بشأن كتابة هذا الكتاب هو أنني كنت بذلك أخدع بني جنسي من الرجال، ولكن عندما حدث وذكرت بشكل عرضي إلى بعض أصدقائي أنني قد تلقيت طلبات كثيرة لتأليف كتاب عن الرجال، اعتقدوا جميعا أنها فكرة صائبة، وقد قال لي أحدهم: فلتكتب هذا الكتاب فأنت لن تسيء إلينا على كل حال. فهم الرجل سيء الطبع. إن أبسط الطرق التي يتبناها الرجل في جرح شعورك هي العنف، فقد يجنح إلى فعلة من البشاعة التي تجعلك لا تستوعبينها، فقد يعتدي عليك بالضرب المبرح، أو قد يصعب التكهن بأفعاله حتى إنه ينقلب عليك دون أدنى سبب، فتنتفخ عيناه ويهدر صوته مهددا إياك ويعاملك كما لو كنت منحطة إلى أبعد الحدود، وقد يلقي باللوم عليك بسبب غضبه وثورته، وقد لا يكون لديك أي فكرة عما فعلتيه وأثار ثائرته إلى هذا الحد. وهناك نوعية أخرى، ألا وهي الأخرق الذي يمكن التنبؤ بأفعاله، تجدينه كارها ما حوله على الدوام ويميل إلى السب والغضب، وأنت تعرفين بالضبط الأفعال والأقوال التي تصدر عنه، ولكن يتعذر عليك فهم الدوافع وراءها، وكلما حاولت إقناع نفسك بأنه لن يؤثر عليك ويستفزك فإنه يفعل ذلك في كل الأحوال. إن هناك عددا كبيرا من النساء اللاتي يخفين الأذى العقلي والبدني الذي يتعرضن له. إنني أعرف من الرسائل التي أتلقاها أن هناك عددا كبيرا من النساء يعيشن حياتهن في ألم نفسي سرا بسبب سوء المعاملة التي يتعرضن لها. وهناك الملايين من السيدات، سواء الأغنياء أو الفقراء أو البدينات أو النحيلات أو المتزوجات أو العازبات، يعانين من سوء المعاملة. كيفية التعامل مع المحقرين. إذا أردت التعامل مع المحقرين يجب عليك أن تفهميهم. أولا، دعينا نبدأ بالكلام عن الوقوف موقف الآخرين، أو ارتداء حذاء شخص آخر والمشي به لمسافة ميل. تعرف هاتان العبارتان بالإسقاط، ومهمتك أن تتخيلي نفسك في محل شخص آخر حتى تستطيعي فهمه أو فهمها، فبمجرد أن تستطيع الفريسة أن تتبنى نفس أسلوب التفكير الذي ينتهجه الصائد تصبح في أمان أكثر. لقد لاحظت أن الأشخاص المحقرين من شأن الآخرين ينقسمون إلى 3 أنواع: الشرير بنسبة 1%، أو الشخصية غير الاجتماعية. إنني أطلق على هذه النوعية من الأشخاص أشرارا، ذلك أن نواياهم في منتهى الأنانية ولا ضمير لديهم. ولقد أطلقت على من ينتمي لهذه النوعية توصيف الشرير بنسبة 1%. إن هذا النوع من المحقرين لا يعمد إلى جرح مشاعرك، فتحقيره إياك ليس له جذور وأسباب شخصية، بل إن دافعه الوحيد هو كسب القوة والسيطرة. المحقر بنسبة 10%، أو الشخصية التي يصعب إرضاؤها. هذا الشخص قد كان على علاقة حميمة بشخص على شاكلته ممن ينتمون إلى فئة 1%، على سبيل المثال والدته أو أخوه أو صديق من أصدقاء طفولته، وتعلم منه العديد من العادات الماكرة الخاصة بهؤلاء الأشخاص. إن هذا الشخص تأثر كل التأثر بالمحقر الذي ينتمي إلى نسبة 1%، لدرجة أنه استقى منه معظم إن لم يكن كل سلوكياته. لقد تعلم في سن مبكرة جدا كيفية التعامل مع الحياة
من خلال محاكاة ذلك الشخص. المحقر بنسبة 20%. إن هذا النوع من المحقرين يضاهي النوع السابق أو النوع الأول، بيد أن نواياه ليست سيئة، فربما تعرف إلى عملية التحقير من شأن الآخرين من خلال اتصاله بقريب بعيد القرابة له، أو رئيسه في العمل، أو أحد الإخوة أو المدرسين، أو من شريكة الحياة. لقد تجنب الخضوع للسلوك الميال للمصلحة الشخصية بشدة، وقليلا ما يظهر هذا السلوك، حيث يصيبه الندم الشديد عندما يفعل. إن الميل إلى التحقير من شأن الآخرين ليس مرضا مناضلا يرجع إلى فترة الطفولة، فالراشدون عرضة إلى عدوى التحقير من شأن الآخرين أيضا، فهذه العدوى تنتقل في الجيش من الجنرال إلى الرقيب حتى الجندي، ومن الزوج حتى الطفل. إن هذا المرض يتوارث بصورة ماكرة. مواقف سوء الفهم. إنه لأمر مهم أن يلم المرء بمواقف سوء الفهم الشائعة التي لا تعكس النية السيئة. إن السواد الأعظم من الرجال تربوا على تحصيل نتائج، كأن يكسبوا رزقهم على سبيل المثال، دون أن يعبأوا إلا قليلا للأشخاص أو الأفكار التي لا ترتبط بصورة مباشرة بهذه النتائج. ففي لعبة كرة القدم عندما يعترضك الخصم فإنك تحاول أن تتخطاه لتشق طريقك نحو المرمى، وكرة القدم ما هي إلا مجاز مناسب عن الطريقة التي يدير بها الرجال حياتهم. ومن ناحية أخرى فالنساء ينشأن على اعتبار الأشخاص أهم من الأهداف، فقد يؤدي الأمر إلى إلحاق الأذى بالآخرين عند محاولة تجاوزهم. إن اهتمام المرأة لأمر الآخرين يفوق غاية إدخال كرة سخيفة في المرمى. مشاعر حول المشاعر. والمرأة في سبيل تفادي مضايقة شريك حياتها في أغلب الأحوال تتحمل سلوكه الموجه نحو تحقيق أهدافه، والذي قد يشتمل على تجاهله مشاعرها، وهي ستفكر في الأسلوب الذي يمكنها من تحسين الأمور، كأن تلجأ إلى الحديث مع الأصدقاء، ولكنها نادرا ما ستلجأ إلى الحديث معه حول العلاقة بينهما خشية أن تغضبه. ولذلك فإن العلاقة بينهما بالنسبة لها جيدة بنسبة 55%، في حين يعتقد هو أن كل شيء على ما يرام، وأن علاقتهما جيدة بنسبة 100%. وطالما أن الرجال ينشأون منذ الصغر على تقييم الأفعال أكثر من المشاعر، فقد يبدون مشاعرهم بالفعل، مثل مشاعر الحب على سبيل المثال، من خلال الأفعال بدلا من الأقوال. إن المرأة قد تشعر بتجاهل الرجل لها، في حين أن الأخير يحدث نفسه قائلا: يا إلهي، إنني أطوي الملابس وألتقط جواربي وأخرج أكياس القمامة وأعمل لساعات إضافية حتى أستطيع تسديد قسط السيارة، ولقد أنهيت كل المهام التي حددتها لي، ماذا عساي أن أفعل أكثر من ذلك؟ ولكن أهم شيء بطبيعة الحال تطلبه المرأة هو الاعتراف بمشاعرها. إن حياة الرجل ستكون أسهل بكثير لو استطاع استيعاب فكرة أنه لا يتعين عليه بالضرورة أن يفعل كل شيء حتى يرضي ويسعد زوجته. إذا كان زوجك من هذه النوعية فأطلعيه على هذه الحقيقة. المحفزات. إن أهم أولويات الرجل، وهذا أمر قابل للجدل، هي رغبته في نيل الاستقلال، وثانيا قد تحفزه الحاجة للحميمية أو العلاقات. أما أهم أولويات المرأة، وهو أمر قابل للجدل أيضا، فهي حاجتها إلى الحميمية في العلاقات، أما حاجتها إلى الاستقلال فتأتي في المقام الثاني. والآن وقد تشكل لديك فهم جيد للسلوك الصعب الذي لا يندرج تحت قائمة سوء الطباع، دعينا ننتقل إلى نوعيات الرجال الذين يسيئون لسمعة الرجال أيضا. الرجال سيء الطباع. هل تستطيعين أن تقبلي ضفدعا وتحوليه إلى أمير؟ إذا كان شريك حياتك زير نساء، أو شخصا ميالا للتحقير من شأن الآخرين، أو شخصا ميالا للإيذاء، أو شخصا جاهلا فحسب، فلعلك تتساءلين: ما إذا كان في إمكانك التغيير منه؟ هل تستطيع الجميلة أن تغير الوحش في عالم الواقع؟ قد يستطيع الحب الحقيقي من جانب المرأة المخلصة أن يغير من الوحش المؤذي ويحوله إلى مخلوق دمث يقتطف الأزهار من أجلها. ولكن إذا كانت المرأة أمام وحش لا حيلة لها في التغيير منه، فلعله من الأفضل
أن تغير من علاقتها معه. إن هذه الأفكار ما هي إلا أوهام. إن الحياة مع رجل سيء الطباع قد تكون شاقة بالنسبة لأي إنسان، ولا سيما بالنسبة لامرأة تحبه. فهذا النوع من الرجال من عادتهم التمادي في طباعهم مع النساء اللاتي يحببنهم أكثر، ربما لأن لديهم يقينا بقدرتهم على النجاة بأفعالهم. لقد حصرت في هذا الفصل خصال الرجال سيء الطباع في عدة شخصيات مختلفة: المعتدي باللفظ، وزير النساء، والكاذب، ورجل الكهف، الوغد العادي، وأخيرا المعتدي بالفعل. ولا يهم إلى أي مدى توافق هذه التعميمات أي شخص تعرفينه، إذ يجب أن تتذكري أننا لسنا بصدد الحديث عن شخصيات واقعية بعينها. فقد يكون رجلك سيء الطباع يتعامل فقط معك بهذا الأسلوب، أو قد يتعامل مع الغالبية العظمى من الناس بهذا الأسلوب، ولكن ما من شك أنه يتعامل مع شخص ما بأسلوب مختلف. لعله يتعامل بلطف مع أمه أو كلبه أو سيارته. المعتدي باللفظ. المعتدي باللفظ يستخدم تشكيلة متنوعة من أساليب التحقير من شأن الآخرين. صدقي أو لا تصدقي، إن الضرر الذي يحدثه المعتدي باللفظ من شأنه أن يفوق هذا الذي يتسبب فيه المعتدي بالفعل. فتدمير السلامة العقلية للمرء من شأنه أن يكون أشد ضررا من إصابته بكدمة حول عينيه. وأحيانا ما يصاحب الاعتداء اللفظي الاعتداء الجسدي، فهما متلازمان في أغلب الأوقات. إن هناك أنواعا من التعميمات الانتقادية من السهل التعرف عليها وتمييزها: إنك لسليطة اللسان، أو إنك لا تفهمين شيئا في الطهي، أو إنك غبية. حذاري من التعميمات الأخرى الأكثر تصديقا. إن الحكم يقتصر على كونه حكما فحسب. إنني أستطيع أن أطلق 50 حكما الآن، ماذا في ذلك؟ إنه أمر غير ذات أهمية ولا علاقة له بقيمتك. من فضلك اعلمي أنني لا أخدعك، فالتعميم الخاطئ لا علاقة له بالفعل بقدراتك أو قيمتك. لماذا سمحت للطفل بأن يأخذ كعكة؟ قولي له ببساطة: لأنني أم سيئة. إن التعميم في الأحكام الذي يلجأ إليها المحقر هدفه التلاعب بك. انتبهي عندما تسمعين إلى مثل هذه التعميمات، وتفكري فيها بدلا من أن تتفكري في نفسك. بناء ثقتك والتثبيط من معنوياتك. إن إعطاء الثقة المتبوعة بتثبيط المعنويات حيلة يلجأ إليها الرجل ذو الطباع السيئة حتى يجعلك تعولين عليه من أجل تقديرك لذاتك. والحيلة عادة ما تبدأ بأن يجعلك تشعرين بأنك أفضل إنسان في عينيه، فلا تقعين في أي خطأ لفترة من الزمن. وبمجرد أن يسيطر عليك بأن يجعل من نفسه المصدر الأساسي لتقديرك لذاتك، الأمر الذي سمحت أنت به في الأساس، يستطيع أن يتلاعب بك بواسطة سحب هذا التقدير كلما شاء. أحد التكتيكات التي ألجأ إليها عند العجز عن الرد على تعليق المعتدي باللفظ في غضون 5 ثوان أن أطلب من الشخص المحقر أن يعيد ما قاله أو قالته، وأعمد إلى تغيير نبرة صوتي وفقا للأسلوب الذي قيل به هذا التعليق. فإذا أردت أن أبدو غاضبا أصر بأسناني وأقول: ماذا قلت؟ أما إذا أردت أن أبدو خجلا أتصرف بصورة مبالغة في الود، وأنظر إلى المعتدي علي بالقول عن كثب حتى يتسنى لي أن أراه أو أراها وهو يتلفظ بما قاله أو قالته مجددا، فأقول: ماذا قلت؟ مصاحبا ذلك بطرفة العين. فلا يكرر المحقر عادة التعليق الذي تلفظ به بنفس نبرة الصوت التي نطقها بها في المرة الأولى. لماذا يعمد الآخرون إلى التحقير من شأنك؟ هناك 3 عوامل أساسية تجعل الناس عرضة لأن يكونوا ضحايا للتعدي اللفظي. الأول غرس الإذعان، والثاني التقدير المتدني للذات، والثالث النرجسية. فإن أي شخص نشأ على يد أبوين مؤذيين ربما نمى لديه إحساس مبالغ فيه بتأثيره على مشاعر الآخرين. نصائح للتعامل مع التحقير من الشأن بالقول: لا تتركي ساحة المعركة أبدا، ولا تنطوي على نفسك أبدا عندما يوجه إليك أي نوع من التعدي بالقول. انتبهي لمشاعرك، فإذا شعرت أن أحدا ما قد نال منك فاعلمي أنه ربما فعل بالفعل.
حاولي ألا تأخذي هذا الأمر على محمل شخصي. إذا شعرت أنك غير قادرة على القيام بذلك، فاسألي نفسك إلى أي مدى جاء رد فعلك متأثرا بالموقف الحاضر من جهة وبرواسب الماضي من جهة أخرى. اعترفي بمشاعر المحقر من شأنك، فقد يكون متضايقا منك بيد أنه ليس بارعا في التعبير عن مشاعره. زير النساء. إن الحب أكثر من أي شيء آخر في العالم يتعرض للخلط بينه وبين الوهم، وزير النساء يستغل هذه الحقيقة. إذا استطعت التفرقة بين الأوهام والحب، تكون قد تأتت لك الحكمة التي ستفيدك لبقية حياتك. تعلمي هذه الحقيقة وسيفتح الباب أمامك على مصراعيه للحب الحقيقي. ستتعرفين هنا على أسرار زير النساء، وسنكشف أيضا عن الجانب الساذج بداخلك الذي يوقعك في شراكه. تحذير: إنما أنت بصدد سماعه قد يغير حياتك، فقد يدمر تماما كل الأوهام التي لديك حول الحب، وأتمنى أن يحدث ذلك. لا تسيئي فهمي، فأنا أؤمن بالرومانسية والحب الحقيقي وبمثالية الحب، بل إنني أؤمن بوجود توأم الروح، ولست أعمد إلى العبث بهذه المفاهيم على الإطلاق. هل سبق والتقيت بشخص يقع في الحب على الدوام؟ وفي كل مرة يقول إن هذا هو الحب الحقيقي. من المحتمل أن هذا الشخص كان لقصص افتتانه وقت محدد، ربما شهر أو شهران، وربما حتى 6 أشهر. إن العلاقة التي يكون زير النساء طرفا فيها تتميز بالحدة والنهاية السريعة، فعندما لا يعد ينظر إليك على أنك مثالية، قد يكون السبب وراء ذلك أي شيء، فقد يصيبه الإحباط لو لاحظ ورما على يدك أو بقعة على ملابسك، فتتحطم صورتك التي رسمها لك. إذن فالحقيقة هي أن زير النساء مدمن للحب، ولكن لا تتصوري نزاهة بني جنسك، فالغالبية العظمى من ضحايا زير النساء مدمنات للحب أيضا. إن الحب الحقيقي مصدره ليس دائما الأشخاص الذين يتمتعون بالجاذبية، فأحيانا ما تجدينه لدى أشخاص يعانون من السمنة والنمش على وجوههم. الحب الحقيقي يوفره الأطفال الذين يبولون في حفاضاتهم، والعجائز الذين تضطرين أن تعيدي كلامك عليهن 4 مرات. إذا بدا لك أي شخص رائعا لدرجة لا تصدق، فربما أن ذلك أمر لا يصدق بالفعل. احذري من الرجل الذي يصب كل تركيزه عليك. إن العلاقات العاطفية بالنسبة للأسوياء جزء من حياتهم، حيث أن لهم أصدقاء ووظائف وهوايات. ابتعدي عن الأماكن التي يتواجد فيها زير النساء مثل الأندية وغيرها. لماذا تصعبين الأمر على نفسك؟ الكاذب. لقد حدث وقابلنا جميعا شخصية الكاذب في حياتنا، ومن المهم أن نلاحظ أن ثمة فارقا بسيطا بين الكذب عن عمد والكذب عن غير عمد. فإذا كنت أقود سيارتي في مكان ملطخ بالطين ورششتك بالماء في أثناء عبوري، فلا يهم إن كنت أقصد ذلك أو لا أقصده، أو حتى لو كنت أعلم أنني فعلت أم لا، فالمحصلة واحدة، وهي أنك تتلطخين بالطين. تذكري هذا المثال، ذلك أنه ينطبق على الكاذب، فالكذب واحد، انتهى، ومهما كان الغرض وراءه فهو يشوه الحقيقة. كيف تستطيعين كشف الكاذب؟ يقول بعض الخبراء أن المرء عندما يكذب تظهر عليه بعض الانفعالات الجسدية التالية: ينظر إليك متفاديا مواجهتك بصورة مباشرة، أو لا ينظر إليك على الإطلاق، يحرك يده أو أصابعه بعصبية، يمرر يده على شعره أو على لحيته، ينظر إليك مباشرة بنظرة جوفاء بريئة. إنه لا ينظر إليك في الواقع، بل إنه يحاول أن يفكر في الشيء التالي الذي سيقوله. ينقر بقدمه أو يهز ساقيه بطريقة عصبية، ينتقل بين النظرة الجوفاء وتجنب النظر. إن إظهاره أي من هذه السلوك الجسدي ليس دليلا على كذبه بالفعل، فقد يكون في حالة عصبية متردية، أو قد يكون خجلا، وذلك لأنه من نوعية الأشخاص الذين لا يحبون المواجهة، أو قد يكون شخصا حمله الآخرون على الشعور بالذنب طوال حياته، ولكنه أيضا قد يكون من هؤلاء الذين يهابون المواجهة والشاعرين بالذنب والكاذبين.
ثمة كاذبون خبراء أيضا لا تظهر عليهم أي دلائل جسدية للكذب، ولكن الخبير بالكذب قد تظهر عليه بعض الدلائل النفسية البسيطة التالية: يتمتع بثقة كبيرة فيما يقوله لأنه يعلم أنه يكذب، له القدرة على تبرير كل التفاصيل الصغيرة، يتصنع الغضب أو جرح الشعور إذا تشككت فيه، يهاجمك حتى يحول الانتباه، يجعلك تنغلقين على نفسك، أي يحاول أن يجعلك إنسانة منطوية، متهما إياك بالشعور بعدم الأمان أو التفكير الملتوي أو عدم الثقة، ولكنه بطبيعة الحال يسقط مشاكله عليك. ما بوسعك أن تفعليه؟ هناك قليل من الإجراءات التي بوسعك اللجوء إليها إذا كان زوجك كاذبا. إن العلاج النفسي هو أفضل حل له، ولكنه من المستبعد أن يتقبل هذا الاقتراح، فحقيقته التي يعيشها لا تنظر إلى الكذب على أنه مشكلة. ساعديه على الشعور بالحب. طالما أن الرجل يكذب في سبيل تغيير حقيقة واقعة غير راض عنها، فقد يساعده لو أثبتت له أنه ليس في حاجة للكذب، وأثنيت على سماته الطيبة. أعلميه أنك تعرفين كذبه. إن المثل القديم الذي يقول بأن الكاذب في قرارة نفسه يود أن ينكشف أمره صحيح. سيشعر رجلك بالراحة عندما يعلم أن أمره انكشف. رجل الكهف. رجل الكهف هو رجل لم يتطور التطور الكامل، فهو يفضل أن يقوم بأداء الأشياء الخاصة به ويلبي طلباته دون حتى أن يلحظ أن للآخرين حاجاتهم التي تتطلب تلبيتها. وعلى الرغم من أن زملاء العمل والجيران قد ينظرون إليه نظرة إجلال واحترام، فهم لا يعرفونه جيدا، إلا أن الذين يعرفونه عن قرب يدركون تمام الإدراك أنه مثال للأنانية بمعناها الحرفي، وهذا النوع من الرجال يتمتع بقدرة عالية على الوصول إلى بغيته بواسطة الاستحواذ عليها بكل بساطة. إن المرأة والعائلة بالنسبة لهذه النوعية من الرجال كيانات يتعايش معها ويستفيد منها بدلا من أن يوفر لها الراحة والدعم. كيفية التعامل مع رجل الكهف. إن بعض النساء يجدن صعوبة كبيرة في التعامل مع رجل الكهف، وإذا كنت تعيشين مع رجل من هذا النوع وتشكين منه للآخرين، فلن تسمعي إلا ردا كالتالي: ولكنه مضحك جدا، أو ولكنه يحبك جدا، أو أنت فقط لا تعرفين كم أنت محظوظة لارتباطك به. لا تتجاهلي مشاعرك تجاه الموقف، فما من أحد غيرك يستطيع أن يتعايش مع هذا الرجل، فيما عدا أطفاله الذين يمثلون سببا آخر يدعوه لإتقان تظاهره أكثر. إن أول وأهم شيء يمكنك القيام به في حالة ارتباطك بهذا النوع من الرجال هو استشارة متخصص في العلاقات، وأعني أن تطلبي منه أن يقدم على هذه الخطوة من أجل بقاء العلاقة بينكما. قد يتطلب الأمر منك بعض الضغط، ولكن بما أنه يخشى أن يفقدك فمن الأرجح أن يذعن لهذا الطلب. هناك شيئان آخران تستطيعين القيام بهما لإيجاد بيئة مواتية للتطور بالنسبة لرجل الكهف، وأولهما هو إيجاد جو يشع منه الحب والدفء والقبول. يمكنك أيضا العمل على تطور أسرع لرجل الكهف برفض لعب دور الأم. توقفي عن حمايته من تبعات سلوكه. خذي الأطباق التي تركها دون غسيل في الليلة السابقة وضعيها تحت وسادته، وخذي الجوارب والملابس الداخلية المتسخة التي تركها على الأرض وضعيها في صندوق عدته حتى تتراكم هناك. المعتدي بالفعل. إذا كنت مرتبطة بعلاقة مع رجل يعتدي عليك بالضرب أو بأي صورة أخرى جسديا، فاهربي منه في أقرب فرصة ممكنة. إنه ليس في حاجة إليك، بل في حاجة إلى علاج نفسي، ولكن أطفالك هم الذين يحتاجون إليك. إذا كان لديك أطفال ولا يفيدهم أن تخاطري بحياتك على هذا النحو أو تدعيهم يرون مثل هذا السلوك العدواني رأي العين، إنني أعلم أنه من الصعب أن تهجري رجلا تحبينه أو أحببتيه في يوم ما. إن بعض الرجال والنساء الذين يقرون هذا الواقع يمثلون هذه الفئة الذين نعتبرهم فئة مثقفة، وقد تشتمل هذه الفئة على الوزراء والأطباء وغيرها من المهن، ولكن معظم هؤلاء الرجال سواء كانوا مثقفين أو لا نشأوا في بيئات عدوانية، ولهذا فهو يحاول أن يسيطر على كافة المواقف من خلال الهيمنة والإرهاب والتهديدات. من الصحيح أن تكون المرأة تعامل الرجل بشكل شديد العدوانية من الناحيتين العاطفية واللفظية،
ومع ذلك فهذا ليس أبدا مبررا مستساغا يدعو الرجل للاعتداء عليها بالضرب. وإذا انعكست الآية وكانت المرأة هي الطرف المعتدي بالضرب على الرجل، فإنني أنصحه بنفس النصيحة: اهجرها. إن المعتدين بالضرب في حاجة إلى علاج نفسي، و95% من الحالات يجب حملهم على العلاج النفسي. والخلاصة: ليس خطأك هو أن الرجل الذي أحببته يعاملك معاملة سيئة، أو يتلاعب بك، أو كان شخصا مثيرا للازدراء. لا لوم عليك، ولكنك مسؤولة عن وضعك هذا، فلقد آذاك لأنك سمحت له بذلك. إن الضفدع في حياتك الآن، والخيار الآن أمامك: إما أن تتحملي مسؤولية وجوده بأن تضعي حدودا معينة، وإما أن تتخلصي منه. تحويل الرجل: إنك لا تستطيعين تغيير أي شخص، وفي حالة ما إذا عجزت عن فهم العبارة السابقة، ها هي مرة أخرى: إنك لا تستطيعين تغيير أي شخص. نعم، هذا صحيح. أنت التي تستمعين، مهما كان لديك من مهارات خاصة، ومهما كنت ميالة لمنح الحب للآخرين، ومهما أنجزت في حياتك، لا تستطيعين أن تغيري أي شخص، ولا حتى هو. إن هناك آلافا من النساء اللاتي حاولن التغيير من رجالهن يستطيعن تأكيد مقولتي، ولكنك تخدعين نفسك معتقدة أنك تختلفين عنهن. هناك أشياء في مقدورك القيام بها، شريطة أن تتقبلي كل ما قلته كاملا حول محاولة تغيير الآخرين. أولا، يمكنك تغيير نفسك. ثانيا، يمكنك تغيير علاقتك مع الضفدع. ثالثا، إذا كان الضفدع على استعداد فعلي لأن يصبح أميرا، على الرغم من أن الغالبية العظمى من الضفادع الذين سيكونون على استعداد للتغيير يتخذون هذا الاستعداد قناعا للتلاعب والتحايل، يمكنك إيجاد بيئة مساعدة على التغيير، ولكن بعد أن يكون قد تسبب في إبعاد كل من العائلة والأصدقاء. نادرا ما يتغير الرجل سيء الطباع، ذلك لأنه ما من دافع يحمله على التغيير. يبدو أن هناك دائما من يتحمل الإهانة والعدوان، ولكن هذا الشخص لا يجب أن يكون أنت. شكرا للمتابعة. لا تنسى مشاركتنا رأيك في التعليقات، واقتراح كتب جديدة لإضافتها إلى القناة.